بسم الله ما شاء الله يا جماعة. يوجد لدى محل المحترفين لطيور الزينة وحمل الزقازيق قص يمني مغرد. بسم الله ما شاء الله يا جماعة. قص يمني مغرد. بسم الله ما شاء الله يا جماعة. وصل لأرض المعارض محافظة الشرقية. قص يمني مغرد. بسم الله ما شاء الله يا جماعة. القص الصفر ده يا جماعة. بسم الله ما شاء الله. قص يمني مغرد. بسم الله ما شاء الله. قص شغال يا جماعة ان شاء الله. اول شغل ان شاء الله عند صاحب النصيب. بسم الله ما شاء الله. قص يمني مغرد. محل الحاج حسن عافية للحمام وطيور الزينة في الشرقية. والتواصل يا جماعة ان شاء الله معانا على رقم التليفون 012 2 652 7133. قص يمني مغرد. بسم الله ما شاء الله يا جماعة. ربنا يبارك لصاحب النصيب. قص يمني يا جماعة عظم شعير. بسم الله ما شاء الله. قص يمني مغرد لدى محل الحاج حسن عافية للحمام وطيور الزينة في الشرقية. قص من الحلويات يا جماعة. بسم الله ما شاء الله يا جماعة. قص يمني مغرد. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله يا جماعة. يوجد لدى محل المحترفين للحمام وطيور الزينة في الشرقية قص يمني مغرد. التواصل يا جماعة إن شاء الله على رقم التليفون 012 2 652 7133. محل الحاج حسن عافية يا جماعة. المحترفين وطيور الزينة والحمام في الشرقية.